tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer Chbakia, une recette indispensable pour les repas du Ramadan, très délicieuse. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة HM Delicious. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الطريقة باش كنحضر الشباكية سهلة وغير مكلفة، نتمنى تعجبكم. وبالنسبة للمكونات غادي نحتاجو كيلو ديال الفرينة. pour les ingrédients on aura besoin d'un kilo de farine، كاس ديال اللوز مطحون بالقشرة ديالو ومغربل، la poudre d'amande moulue avec la peau et tamisée، كاس ديال الزنجلان مسخن ومطحون، الا كان بودره نغربلوه، وإلا تعجن في الماكينه من الاحسن يعني تطحن مزيان. ان فيغ دو غرين دو سيزام شوفي اي مولي، معلقه كبيره ديال القرفه مطحونه ومغربله، لا كانيل تاميزي، معلقه كبيره ديال النافع مطحون ومغربل، لانيس مولي وتاميزي، رشه ديال الملح، لو سيل، زبده البندق، كاس ما يكونش عامر، من الاحسن تكون زبده حيوانيه نصفيوها، لو بور نوازيت، كاس ديال الزيت ما يكونش عامر، الويل. نخلطوا المكونات الناشفه وميلونج لي زانغريديون سيك. بالنسبه للوز تقدروا تعوضوه بالزنجلان، يعني تستعملوا جوج ديال الكيسان. المكونات ضروري يكونوا مغربلين. il faut absolument tamiser tous les ingrédients. نضيف المسكه الحره، جو راجوت لا غوم ارابيك، نخلط الكل ونضيف الزيت مع الزبده، جو راجوت لويل، لو بور، نبسس الفرينه مع الدهون، نغربلو الخليط ديالنا في واحد الغربال، وبهكذا المكونات كينسجموا مع بعض والعجينه ديالنا ما كتقطعش الوقت اللي كنشكلو الشباكيه. نخلي الخليط ديالي يرتاح ويطلق تقريبا واحد نص ساعه على ما نوجد المكونات الاخرى. je laisse ma préparation reposer à peu près 30 minutes. من بعد ما دازت نص ساعه après les 30 minutes، بالنسبه للمكونات الاخرى عندي تقريبا ما بين 4.5 كاس ديال الخل، لو فيناغر، كاس وربع ديال الماء الزهر، لو فلور دورانجي، ان جون دوف، الزعفران شعره نقدروا نعوضوه بالكركم، لو سافران qui peut être remplacé par le curcuma، خماره حمراء ديال 7 غرام، لا ليفور شيميك، 4 معلقه صغيره تكون ممسوحه ديال الخميره الفوريه، لا ليفور انستونتاني، اولا تقدروا تعوضوها بالخميره المعجونه، تقريبا حبه ديال الحمص. ندفي الخل وما الزهر في واحد الكاس في الميكرووند، اولا تقدروا تستعملوا فوق النار. جو في شوفي لو فينيغر فلور دورانجي او ميكرووند، نضيف ليه الخميره والزعفران، جو راجوت لا ليفور لو سافران ا سو ليكيد تياد، نخلي الخميره تذوب مزيان والزعفران يطلق، نضيف الصفر ديال البيضه للخليط الاول، جو راجوت لو جون دوف ا مون بروميي ميلونج، نضيف الخميره الكيماويه، جو راجوت لا ليفور شيميك. بعد ما طلق الزعفران وذابت الخميره غادي نخلط المكونات مزيان، جو راجوت لو ليكيد مون ميلونج دو فارين، جو ميلونج بيان. نجمعوا العجينه ديالنا بهذا السائل، العجينه كتكون قاصحه. je travaille ma pâte، cette dernière qui dure، c'est normal. معروف على العجينه ديال الشباكيه ضروري تكون قاصحه، وبهكذا كنحصلوا على نتيجه مزيانه. باش ما العجينه كتكون قاصحه الشباكيه ديالنا كتكون هشيشه. la pâte doit être dure pour avoir un bon résultat. بعد ما جمعت العجينه ديالي، غير جمعتها مازال ما دلكتها، غادي نوضعها في واحد البلاستيك غذائي ترتاح تقريبا من بين 10 حتى 15 دقيقه. هاد العمليه هادي كتسهل عليا الدليك. جو فورم une boule et je vais la mettre dans un sac alimentaire entre 10 à 15 minutes.
العجينه تلقات شويه، غادي ندلكها المره الاولى. كما كتشوفوا معايا العجينه قاصحه. جو travaille ما بات une première fois. ما بات ايزور. بعد ما دلكتها مزيان غادي نعاود نوضعها في الصاك لمده 10 او 15 دقيقه. Je vais remettre ma pâte une deuxième fois dans le sac. نعاود ندلكها شويه ونقطعها لقطع صغيره، وكل قطعه غادي نحرب لها. Je retravaille ma pâte encore une troisième fois. Je découpe ma pâte. Je forme des petits boudins. نعاود نرجعهم للصاك باش ما ينشفوش، وهذا الصاك هذا ضروري نسدوه باش ما يدخلوش الهواء. Je remets mes boudins dans le sac que je dois fermer pour que la pâte ne sèche pas. نبدا بالحربول الاول، ندلكو مزيان نورقو. J'étale le premier boudin que j'avais formé. Je rabats les rebords. Je refais cette opération 2 fois. نطوي العجينه ديالي على هذا الشكل ونكرر العمليه 2 ديال المرات ونرجعها للصاك ونستمر حتى نكمل العجينه اللي عندي. جو كونتينيو بهذه الطريقه هذه. ملي كنسرحوا العجينه كنسرحوها مقاده وما كتشيطش لينا بزاف ديال العجينه. وحاجه ثانيه، الشباكيه ديالنا كتكون مجعبه وشاربه العسل. بعد ما كملت غادي نبدا نشكل الشباكيه ديالي. كما شفتوا معايا العجينه كتسرح مقاده، وضروري ندلكوها مزيان تكون رقيقه. تعمدت ما نستعملش الماكينه حيت ماشي ضروري الماكينه، غير هو ضروري ندلكوها مزيان تكون رقيقه. والعجينه اللي كتشيط لينا في الجناب نديروها في واحد الصاك نعاودو نخدمو بها من بعد. واول تشبيكه غادي نبدا بها تشبيكه سهله وكتجي شباكيه صغيره. كندير 3 ديال الخيوط بالشراره، نطوي القطعه ديالي على 2 كيوليو عندي 2 ديال الخيوط. كنزيدي واحد الراس مع الراس الثاني نلصقهم مزيان. نقدروا نمسو الماء بصبعنا باش نلصقوهم مزيان. كنقلبها، كنفرق هذوك الخيوط، كنقرصها من الجناب وكنجمع. نعاود معكم واحده اخرى. كنطوي القطعه على 2 كتعطينا 2 ديال الخيوط. كنلصق اطراف بجوجهم، نقلبها، نحل هذوك الخيوط، نقرصها من الجناب ونجمعها باش نشف مجموعه. Mon premier modèle, je fais 3 lignes sur ma pâte. Je rabats un côté, je pince les 2 bouts, je tourne ma pâte, j'ouvre les 2 fils, je pince les 2 côtés et j'appuie. هاد التشبيكه هادي كتعطينا شباكيه صغيره، والتشبيكه حتى هي كتكون سهله. ندير واحد التشبيكه ثانيه تماما بحال التشبيكه الاولى، غير هي ب5 ديال الخيوط. نفس الطريقه كتخرج لينا شباكيه كبيره عليها شويه. كنطويها على 2، نقرص الجناب، نقلبها، نحل الخيوط ونخرج هذيك القرصه اللي قرصت من بين دوك 2 ديال الخيوط، نقرصها من الجناب ونجمع باش نشف مجموعه. نحاول نقرصو مزيان هذوك الجناب باش ما تحلش لينا في المقله. والا بقات العجينه في هذوك الجناب نقطعوهم بالجراره. وإلا بغيتو تبيتو الشباكيه يعني تقسموا الخدمه على 2 ممكن، غير هو ما ديروش فيها الخميره، كتنشف مزيان وكتاخد الشكل ديالها. غير هو بالنسبه لي انا كنفضل الشباكيه اللي كتكون فيها الخميره، كيكون واحد الفرق بينها وبين الشباكيه اللي ما فيهاش الخميره. بعد ما ساليت درت زيت الطنجره اللي ثقيله وجدت العسل. هاد العسل هذا قلت لي حطيت الوصفه في القناه، نخليكم ان شاء الله الرابط في صندوق الوصف. الزيت سخنات، نقصت على النار وبديت كنقلي في الشباكيه ديالي. الشباكيه ديالنا خاصها غير تذهب، ما نخلوهاش حتى تحمر بزاف لان كتاخذ اللون
في العسل اللي كنخلوها فيه واحد شويه حتى كتشرب مزيان. Je vais frire الشباكيه dans l'huile chaude sur un feu doux jusqu'à obtenir la couleur dorée. Après je vais la tremper dans le miel. كما كتشوفوا معايا الشباكيه ديالي وجدت والعسل اللي قطر كنعاود نصبو عليها باش تشرب مزيان. رشيتها بالزنجلان. كيلو ديال فرينه عطاتني 2 كيلو ونص ديال الشباكيه، جات مجعبه وشاربه العسل، واهم حاجه جات هشيشه ما كتهرش في المقله ولا في العسل، ولكن جات رائعه كتذوب في الفم. ما recette est prête, super délicieuse, fond dans la bouche. نتمنى الشباكيه ديالي تعجبكم، نتمنى تجربوها، ولا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبر. On se donne rendez-vous mercredi prochain ان شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقاو ان شاء الله نهار الاربعاء مع وصفه جديده. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم.